الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أيها الإخوة، هناك كنز عظيم. هذا الكنز تميز بالآتي: أولا، أن هذا الكنز اتصف به الرسول محمد صلى الله عليه وسلم، وهذا الكنز من صفات أهل التقوى، وهذا الكنز من حافظ عليه يستطيع أن يسع الناس كلهم، بل إن هذا الكنز من أثقل الأشياء ميزانا يوم القيامة، بل إن هذا الكنز من حافظ عليه ولقيه وتمسك به فإنه يكون أحب الناس إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأقرب الناس إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة. بل هذا الكنز مما أوصى به النبي محمد صلى الله عليه وسلم صحابته. تدرون ما هو؟ هذا الكنز هو كنز حسن الخلق. قال الله عز وجل عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم: وإنك لعلى خلق عظيم. بل قال الله عز وجل عن رسوله محمد صلى الله عليه وسلم: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. بل قال عليه الصلاة والسلام: لقد أدبني الله وأحسن تأديبي فقال لي: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وهذا التعامل مع من؟ التعامل مع الناس. فتأخذ العفو أي تعفو عن من ظلمك وتتسامح، وتأمر بالخير أي بالمعروف، دائما أنت تأمر بالمعروف وتبتعد عن الشر، وتعرض عن الجاهلين. إذا تكلم عليك أحد أو سبك أحد فإنك تعرض عنه وتلتمس له العذر. هذا الحسن الخلق مما أوصى به الله عز وجل، مما أوصى النبي محمد صلى الله عليه وسلم صحابته. فعن أبي ذر رضي الله عنه أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم قال لأبي ذر: اتق الله وأتبع السيئات الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. بل حسن الخلق من أثقل الأشياء ميزان يوم القيامة. قال عليه الصلاة والسلام: ما من شيء أثقل في الميزان يوم القيامة من حسن الخلق. بل قال عليه الصلاة والسلام: إن الله ليكره الفاحش البذيء. إيش معنى الفاحش البذيء؟ أي كثير الفحش، كثير الكلام السيء. لذلك نجد في أعراف الناس أن بعضهم يقول: انتبه من فلان، والله أن لسانه سليط، صح؟ ترى هذا أمر سيء جدا. بل حسن الخلق أيها الأحبة ممن قال عليه الصلاة والسلام: إن أحبكم إلي يوم القيامة وأقربكم إلي منزلا أحاسنكم أخلاقا، وإن أبغضكم إلي وأبعدكم مني منزلا يوم القيامة الثرثارون المتشدقون المتفيهقون. قالوا: يا رسول الله، نحن نعرف من هم الثرثارون ومن هم المتشدقون، فمن هم المتفيهقون؟ قال: المتكبرون. إذن أيها الإخوة، إذا كان حسن الخلق بهذه المنزلة فما هو حسن الخلق؟ إيش هو حسن الخلق؟ حسن الخلق يرتكز على 3 أشياء: طلاقة الوجه، طلاقة الوجه أي الظاهر عندك. إيش يمنع الإنسان أن يكون متبسما دائما للناس؟ لماذا الإنسان يكون عبوس؟ ترى سواء كنت عبوس والله ما بيزيد شيء ولا بينقص، ولا بد أن تكون دائما مبتسما. لماذا؟ لأن عندنا توحيد قوي أن ما أصابنا لم يكن ليخطئنا وما أخطأنا لم يكن يصيبنا. أصبت بهم، أصبت بمرض، أصبت بغم، أصبت بأي شيء، لماذا تقلق وربك كريم؟ ابتليك الله عز وجل كي يرى شوف إيش أمرك. ولذلك كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم دائما أخلاقه حسن. وكم أصيب النبي صلى الله عليه وسلم من مصائب؟ كم؟ والله لم يمر على البشرية من مصائب مثل ما أصيب به النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ولذلك كان إذا لقيه الصحابة كان يتبسم عليه الصلاة والسلام، كما قال عبد الله بن جبير: ما لقيت النبي صلى الله عليه وسلم إلا تبسم في وجهي. إذن يا إخواني، هذا أقرب الناس إليك. أن حسن الخلق أن تكون طلق الوجه وتبذل المعروف، تحسن للناس. وترى المعروف ما هو لابد يكون مال، ما هو لابد يكون مال. كلمة طيبة، دعاء لأخيك في ظهر الغيب،
التماس للأعذار، تثني على أخيك، تدافع عن أخيك في أي مجلس، تذب عن إخوانك المسلمين عن أعراضهم من غيبة ونميمة، ترى هذا حسن خلق. طلاقة إيش؟ أنك تبذل المعروف وتكف الأذى عن الناس، 3 أشياء، هذا هو حسن الخلق. لا تؤذي أحد. وإذا آذيت، نحن بشر صح، قد واحد مثلا يعترض علي فأخطئ، أغضب، أخرج عن طوري، السكر عندي يرتفع ولا الضغط يرتفع فأخطئ، فخير الخطائين إيش؟ توابون. اعتذر عن أخيك المسلم. إذن هذا هو حسن الخلق. طيب أين نجد حسن الخلق؟ كيف نتعلم حسن الخلق؟ نتعلمه كما أخبرت عائشة رضي الله عنها عندما سئلت عن أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: كان خلقه القرآن. والله القرآن الكريم وسنة النبي صلى الله عليه وسلم فيها كاملة مكملة عن حسن الخلق. سيرة الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، إن كان جاءك أذى من إخوانك فعليك بمن؟ بيوسف عليه الصلاة والسلام وحسن خلقه في تعامله مع إخوانه. جاءك مثلا عقوق من ابنك فانظر لنوح عليه الصلاة والسلام وتعامله مع ابنه. عقوق من والدك مثلا فانظر لإبراهيم عليه الصلاة والسلام مع أبيه. تريد أي شيء في حياتك وسيرة الأنبياء عطرة، انظر لخاتم الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. طرد، اتهم، آذوه أقاربه، طردوه من مكة، ومع ذلك لما يأتي عليه الصلاة والسلام في فتح مكة يقول: ما تظنني أني فاعل بكم؟ قالوا: أخ كريم وابن أخ كريم. قال: اذهبوا فأنتم الطلقاء. هذا كمال حسن الخلق. ولذلك من أعظم ثمرات حسن الخلق كما ذكرتها سابقا، ولكن ثمرة أخيرة، أن الله عز وجل ما حرم على النار صاحب الحسن الخلق. قال عليه الصلاة والسلام في الحديث الصحيح: ألا أخبركم على من تحرم عليه النار أو يحرم عليه النار؟ قال عليه الصلاة والسلام: الهين اللين القريب من الناس. كل هين لين قريب من الناس. سهل، هين أي بمعنى إيش؟ سهل التعامل معه، وقور، ذو خلق حسنة، هادئ، وقريب يعني قريب المتناول. ما هو لابد أن تجد بعض الناس ما تبغى تكلمه ولا شيء لابد تتوسط بواحد ولا كذا ولا تدعيه. وش معنى قريب لين سهل؟ أي بمعنى أنه إذا صار خصومة أنه تروح عنده تقول له: يا فلان أطلبك أنك تسمح فلان، قال: أبشر. ما يعقد المسائل. هذه يا إخواني من ثمرات ومن جمال حسن الخلق الذي ينبغي أن نتصف به. وأختم بقصة لأبي الدرداء، وإن كان فيها نظر ولكن يستأنس بها في هذا المجال. تقول أم الدرداء: قام أبو الدرداء ليلة يصلي، ثم أخذ يدعو كل ليلته بقوله: اللهم كما حسنت خلقي حسن خلقي. وهذا ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يدعو بهذا الدعاء. فأم الدرداء لما أصبح في النهار قالت: يا أبا الدرداء، ما لك وما لحسن الخلق البارحة؟ يعني كل دعائك البارحة عن هذا الدعاء. فقال أبو الدرداء لأم الدرداء: يا أم الدرداء، إن المسلم لا يحسن خلقه حتى يدخله حسن الخلق الجنة، ولا يسوء خلقه حتى يدخله سوء الخلق النار، وإن الإنسان ليغفر له وهو نائم. قالت أم الدرداء: كيف يغفر له وهو نائم؟ قال: إن المسلم ليقوم في الليل فيدعو الله عز وجل فيغفر الله له، ثم يدعو لأخيه المسلم فيستجيب الله له في أخيه. وهذا من كمال حسن الخلق أن تدعو لإخوانك المسلمين. هذه وقفات بسيطة مع حسن الخلق. أسأل الله العلي العظيم كما حسن خلقنا أن يحسن أخلاقنا، وأن يجعلنا ممن صحب النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وأن يدرأ عني وعنكم الفواحش والفتن، ويديم على هذه البلاد نعمة الأمن والإيمان، وأن يوفق ولي أمرنا ونائبه لما يحب ويرضى، ويأخذ بنواصيهم البر والتقوى، ويوفق جميع ولاة أمور المسلمين. نسأله سبحانه وتعالى من نسق لهذه الكلمة من الجهات المختصة والقائمين على هذا الجامع المبارك، ومن حضر ومن قال آمين، ومن سجل هذه الحلقة، ومن سمع ومن استجاب. أسأله سبحانه وتعالى أن يجعلها لهم في موازين حسناتهم، وأن يجعلها بركة لهم في أعمالهم وأموالهم وذرياتهم، إنه على ذلك قدير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.